بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كما كيقول الحبيب النبي عليه الصلاة والسلام، تنكح المرأة لأربع: لجمالها ولدينها ولحسبها ولمالها. فهاد السيدة هادي لاله شيماء، شفت فيها هاد الحوايج بربعة، وأنا بكوني فقيه وحامل كتاب الله ومن الناس الجالية المقيمة المغربية المقيمة في إيطاليا، يعني أتقدم كوني فقيه لهاد السيدة لاله شيماء على سنة الله ورسوله. واللي حببني في هاد البنت هما الوالدين ديالها، عندها واحد الأب ما شاء الله، وعندها واحد الأم منقبة، وإخوان ديالها ما شاء الله. فهذا واحد التقدم لهاد السيدة هادي على سنة الله ورسوله طبعا. فنتمنى أن هاد الفيديو تبارطاجيوه ليها ويوصل ليها لربما، حيت ما عنديش أرقامها وما عنديش تواصل معها، وأنا نيتي نية حسنة، نيتي أن أجاهد فيها وأن تجاهد في، وأن نذكر الله عز وجل وأن نعبده في طاعته وحسن عبادته. فنتمنى من خوتي المغاربة أنكم توصلوا الميساج لهاد السيدة في الحلال الطيب. ارتاحيت والقلب ارتاح، وهذا شيء ما يمكنش نكتمه، فدرتو فيديو لربما تشوفوا، ونتمنى يكون الجواب منها في الخاص، حيث الله سبحانه وتعالى يقول استعينوا على قضاء حوائجكم بالسر والكتمان. غيقولوا لي الناس علاش خرجتي فيديو، حيت انا ما عنديش تواصل معها، بزاف د المرات جربت انني نتواصل معها ولكن التواصل بعيد. فنتمنى من هاد السيده انها تجاوبني في الخاص ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وجزاكم الله خيرا. هاي هاي هاي، ايوا ها انتم يا المشاهدين، الفقيه اللي كنتسناو في بركته ما عرفنا واش طمع في المرسيدس ولا في الدريه اللي قد بنته. والفقيه تسير صلي لك جوج ركعات وبعد لينا من الدريات، ها بصوت والدين.